مساء الخير أو صباح النور، أيا كان الوقت اللي حضرتك بتشوفنا فيه. معاكم أسماء منصور. ومعتز ناري، أهلا بيكم. طبعا إذا كنت حضرتك من عشاق الدكتور أحمد خالد توفيق الله يرحمه، أكيد مش هتفوت فرصة متابعة مسلسل ما وراء الطبيعة اللي بيعتبر أول إنتاج فني مصري على شبكة نتفليكس. أكيد كمان في طريقة معينة أنت اتبعتها لقواعد المشاهدة زي ما طلبها المخرج عمرو سلامة، يا ترى اتبعتها ولا ما اتبعتهاش؟ هو كان في قواعد المشاهدة؟ كان في قواعد للمشاهدة، ولو عايزين ما تيجوا نشوف. الأستاذ عمرو سلامة طلب في رسالة بسيطة إن مشاهدة ما وراء الطبيعة تتشاف بشكل شرعي وبإنترنت سريع وشاشة كبيرة، مش على هاتف محمول أو تابلت، ده مع غرفة مظلمة وتكون معلي الصوت. ولو أنت من أصدقاء الطعام وقت المشاهدة، فالمخرج بيطلب منك إنه بلاش أكل ورغي علشان في ناس غلابة تعبوا في كل لقطة. طبعا الناس مش هتفوت فرصة زي دي وهتركز في كل اللقطات لما تيجي تتفرج. وأكيد بعضكم شاف القصة المتداولة عن المواسير ووقت ظهورها في مصر. ما علينا. لن أتوقف عن حبك يا ماجي حتى تحترق النجوم وتفنى العوالم، حتى تتصادم الكواكب وتذبل الشموس، وحتى ينطفئ القمر وتجف البحار والأنهار حتى أشيخ. شايف الكلام؟ طبعا أستاذ عمرو ما سلمش من التعليقات والكوميكس لدرجة خلت الراجل يقول للمتابعين بابتسامة على طريقة هنيدي: والله كبرتوا الموضوع. وابتدى الكل مع أول عرض يتتبع المسلسل بلقطاته ومقارنة ما بينه وبين سلسلة ما وراء الطبيعة لو انت من قراءها زمان. لكن يا ترى وانت بتتفرج بتفضل المقارنة دي ماسكة دماغك؟ أعتقد يا أسماء إن الواحد لما بيتفرج بيفصل ما بينه وما بين قراءته للسلسلة واللي بيشوفه على الشاشة، وقتها بيبدأ يحكم على العمل من حبكة لتصوير لإضاءة، إيه عجبه إيه ما عجبهوش. وهنا النقلة في الحكاية بتكون قوية، وهنا الموسيقى كانت ضعيفة، وهنا الموسيقى كانت حلوة، وهنا العقدة كانت بسيطة، وهكذا. وفي النهاية أي عمل فني له ما له وعليه ما عليه. عارف يا معتز، اللي يهمني في القصة كلها إننا نفرح بمنتج مصري قدر يوصل لمنصة عالمية زي نتفليكس، بس من غير أفورة. وزي ما قلت ممكن نتفق على حاجات ونختلف على بعضها، لكن فرصة كويسة لمتابعة إنتاج محتوى فني يشوفوا العالم بلغات مختلفة، وفي النهاية التقييم للناس. متفق معاك يا أسماء، بس ممكن الأمر تواجهه عقبات زي قيمة الاشتراك في نتفليكس مثلا، وهل هناك عائد على مشاهدة المسلسل تخلي فيه إمكانية لإنتاج مواسم تانية؟ عندك مثلا عبد لله ما فاتش 24 ساعة على الحلقة الأولى ولا ناس بتسأله إمتى الموسم التاني. لا وكمان خلصوا ال6 حلقات ما شاء الله ومنتظرين الجديد بفارغ الصبر. ولو رحنا شفنا أرقام جوجل وإحصائياته هتخليك تشوف ارتفاع في نسبة البحث عن كلمة ما وراء الطبيعة. طبعا الناس بتدور على المسلسل، وهتلاقي ترتيب المحافظات اللي بتدور عليه لمتابعته من اسكندرية لبورسعيد للجيزة القاهرة ودمياط، والبحث عن كلمات تانية زي الدكتور أحمد خالد توفيق وأحمد أمين اللي عامل دور هايل من غير ما نحرق الحلقات، وقدر من وجهة نظري يعيشك حياة رفعت إسماعيل مع ماجي ورئيفة والناس الحلوة. هو بس اللي لفت نظري فكرة إن البعض يصور نفسه ويشير لمتابعة الحلقة من مواقع تانية غير نتفليكس. طبعا هو ممكن يتحجج بالاشتراك وقيمته اللي بتتراوح من 120 ل 200 جنيه، ويمكن يقولك مش كفاية بدفع اشتراك النت وإن ده العادي وحصل كتير قبل كده، ولا عشان المخرج عمرو سلامة اتكلم عن المشاهدة الشرعية هنعمل قصة وحكاية. طبعا في الجزئية دي مش عاوزين نجلد نفسنا ونصور الموضوع بأن الناس حوالينا سبب كل المشاكل، لا، الموضوع عالمي والكل بيعاني منه، ودي صناعة ما ينفعش نهملها، وحلولها كتير زي تقسيم قيمة الاشتراك بين 4 مثلا بحيث تدفع في النهاية 50 جنيه. طبعا أكيد هتقول هما طالعين يعملوا دعاية ولا إيه؟ هو قصة مش دعاية، لأنه قد ما بنتكلم لو أنت شايف إنها دعاية قد ما لازم تعرف الخسارة اللي بيعاني منها المنتجين، وتشوف إنه بعد كورونا زاد عدد الأشخاص اللي بيستخدموا مواقع قرصنة الأفلام. وركزت صحيفة الشرق الأوسط مثلا في تقرير لها مؤخرا على بيانات نشرتها شركة موسو المتخصصة في تتبع القرصنة على شبكة الإنترنت، ورصدت الفترة الأولى من بدايات انتشار فيروس كورونا. فمثلا في الأسبوع الأخير من شهر مارس اللي فات كان هناك نسبة ارتفاع حوالي 43% في عدد الأمريكيين اللي بيزوروا مواقع قرصنة الأفلام،
مقارنة بآخر أسبوع من شهر فبراير، والفترة دي كانت ذروة انتشار جائحة كورونا. وضمن بيان للشركة فقالت إنه مع اتجاه الدول للإغلاق والبقاء في المنازل فزاد الطلب على المحتوى المقرصن. وضربت المثل بمنصة نتفليكس وقالت إنه زي ما شافت زيادة كبيرة في عدد المشتركين، ارتفع بشكل كبير عدد الزيارات لمواقع قرصنة الأفلام. يعني مشكلة عالمية مش في مصر بس. وليك تتخيل إن السنة اللي فاتت أمريكا خسرت في اقتصادها حوالي 29.2 مليار دولار بسبب الحكاية دي، والتقديرات بتوصل كمان في أعلى التقديرات ل71 مليار دولار. وباعتقادي إن المكسب هيكون للأعمال المكتوبة بإنها تتقدم على الشاشة، وممكن يزيد من مبيعاتها وطبعاتها، والأيام هي اللي هتحكم. لكن يا ترى بعد الأرقام الكبيرة دي هل شفت المسلسل ولا لسه؟ اكتب لنا رأيك وتعليقك، ولو عجبك الفيديو لايك وشير.